مرحبا شباب، شلونكم؟ شلون صحة؟ ان شاء الله بخير. اليوم عندنا هذا المنتج سوبر فيت من شركة فيرسن لاغا البلجيكية. هذا المنتج يحتوي على مجموعة متكاملة من الفيتامينات والأملاح المعدنية. هذا تستخدمه للطير، الكيسين تحلهن ب2 لتر من الماء الشرب. هذا إذا تريد تنطيه للحمام قبل السباق، وتقدر تنطيه للحمام بعد الفطام، يعني الطيور من تفطمها تقدر تنطيه إلهن حتى يقوي الريش ويرفع المناعة عندهن. همين تحل هذا الچيس كامل اثنينهن على 2 لتر ماء، مرة واحدة باليوم تنطيهن، وتنطيهن بعد ما يصاب الطير بالمرض، هم نفس الاستخدام، الكيسين على 2 لتر من الماء الشرب، هم تنطيهن مرة واحدة باليوم. يقوي مناعة الطير ويحافظ عليهن، والمنتج همينه يرفع المناعة، والتلف الكبد همينه يشتغل عليه. والله يحفظكم ان شاء الله.